هذا يا ولدي فهمت، جبت كرهبة africain معاهم توانسة ولا ما نعرفش شنو معاهم بالضبط، حبوا يخطفوا لي ولدي ولا مش عارف شنو المشكلة بالضبط. يعني ضربوا لي ولدي من زوز كفوف وبدوا يكركروا فيه الكرهبة، فهمت؟ تغزر الدم، ما نعرفش ضربوني بسكينة ولا باش. اغزر الدم، اغزر ولدي بالدم، فهمت؟ في سبيطار سهلول انا هزيته تو، هاو الحاكم جاي تو. اغزر ولدي كيفاش، ولدي صغير عمره 14 عام. انا ما حررت الروح، ما نعرفش على روحي، دخت، مش عارف على روحي. جابوني لهنا، فقت تو، فقت، فهمت؟ فيقوني في سهلول. اغزر ولدي كيفاش، ولدي صغير عمره 14 عام. علاه؟ وين الحاكم؟ وين تونس؟ هكا تونس يصير فيها هذا يا ولاد تونس؟ هذا شباب شنو عمره؟ 14 عام هذا. ها في سهلول تو، اغزر ولدي، اغزر، شوف الدم، اغزر، شوف ولدي تقول ذبح بقرة. اغزر، اغزر ولدي، شوف الدم، شوف، اغزر، هاك تغزر. خويا خذوا لي حق ولدي.